نجاح الشركة بيعتمد بشكل أساسي أولاً وأخيراً على الفريق. الفريق إذا بيشتغل بطريقة coherent ومتفاهم ما بينه ما بين أعضائه، هذا الإشي اللي هو بيقدر يحقق إنه الشركة تربح أو تنجح حتى. إذا كان الفريق عنده المهارة الكافية وكان عنده الإيمان. والنقطة الثالثة التعلم المستمر، التطور المستمر. دايماً لما تقدم خدمة مرة تانية تقدمها بشكل أفضل، اللي تحسن منها، إما إنك تقدمها بكوست أقل أو تقدمها بكواليتي أعلى. اسمي أيمن عرندي، مؤسس شريك ومدير لشركة آيرس للحلول التفاعلية. درست في الجامعة هندسة الكمبيوتر، وبعد ما تخرجت زي أي شاب بتخرج من الجامعة بكون عنده 2 options، يا إما بيلتحق بسوق العمل، يا إما بفكر في مشروعه الخاص أو ينضم لمشروع خاص. بعديها كملت دراسة الماجستير في الإدارة، وحملت معي الباشن وحب لموضوع الموسيقى. وكانت رسالة الماجستير عن تأثير التكنولوجيا وعملية كيف إحنا we're composing music بتأثر التكنولوجيا على هذا الموضوع. محمد نعنيش، خلصت البكالوريوس في مجال المحاسبة وكملت ماجستير في إدارة الأعمال. أنا أحد مؤسسين شركة آيرس وأشغل منصب مدير المشاريع في الشركة. آيرس هي شركة متخصصة في عالم التكنولوجيا التفاعلية، الانتراكتيف تكنولوجي والاسيستيف تكنولوجي، التكنولوجيا المساندة. بنوفر خدمة تصميم وتنفيذ الغرف الحسية اللي بنقدمها للمؤسسات التعليمية زي المدرسة، الروضة والحضانة، أو المؤسسات التأهيلية كمركز تأهيلي أو مستشفى. خلال عملنا بنوفر أداة بتمكن المستخدم إنه يتحكم بكل تفاصيل الغرفة، إن كانت من إضاءة، موسيقى، فيجوالز أو ساوند إفكتس، اللي بتساعد في خلق بيئة آمنة لتسريع العملية التعليمية أو التأهيلية. بتصير العملية التعليمية is more efficient. بمجال شغلنا بالتكنولوجيا دايماً بنفكر إنه هاي التكنولوجيا وين من أهم القطاعات اللي ممكن إنه تفيد فيها. فالإلهام إجا صراحة من الأطفال، اللي هي الأطفال أول شيء بداية الطفل الفلسطيني، إنه بدنا نقدم أدوات خارجة عن التقليد تخدم اللي هو قطاع التعليم والتأهيل لمراكز أطفال ذوي الإعاقة أو رياض الأطفال والمدارس، عن طريق بيئة تكون تفاعلية وتكون الأطفال بحبوها يعني، وبنفس الوقت إنه يمضوا وقت فيها هن بيتعلموا وبيلعبوا بنفس الوقت عن طريق اللي هي نظام البيئة الحسية والتكنولوجيا المساندة. فكرة المشروع أجت من الحاجة اللي موجودة في السوق. كانت عندنا خبرات كثيرة في مجال الانتراكتيف سوليوشنز والهاردوير والسوفت وير ديفلوبمنت. شفنا في حاجة في الاسيستيف تكنولوجي، بلشنا نشتغل مشاريع صغيرة ومنها شوي شوي تطورنا لحتى إنه طورنا البرودكتس اللي موجودة حالياً. آيرس سولوشنز شركة فلسطينية ناشئة لحلول التكنولوجيا التفاعلية الحسية. تعتمد حلول آيرس سولوشنز على ما يعرف بتكنولوجيا المحاكاة الغامرة، وهي تقنية تمزج بين البيئة المحيطة للمستخدم والواقع الافتراضي باستخدام التطبيقات والأجهزة التقنية مع المؤثرات الصوتية والبصرية، مما ينتج عنه بيئة محفزة للحواس المختلفة، وهو ما يمكن تطبيقه في مجالات مثل تأهيل ذوي الاحتياجات الخاصة وأطفال التوحد والتعليم والتدريب والتأهيل النفسي وكذلك الترفيه. كما تقدم آيرس خدمات الأعمال المرتبطة بشاشات اللمس التفاعلية. تأسست آيرس سولوشنز عام 2010 في رام الله بفلسطين بواسطة كل من أيمن عراندي، أحمد رابي ومحمد نعنيش، وبتمويل ذاتي من مؤسسيها الثلاثة بقيمة $15,000. بعد تأسيسها انضمت آيرس إلى الحاضنة الفلسطينية لتكنولوجيا المعلومات والاتصالات BICTI، وفي 2012 بدأت عمليات التشغيل فعلياً لتنشئ الشركة أولى الغرف الحسية في فلسطين.
وهي غرفة مصممة بتقنيات بصرية وسمعية لخلق بيئة افتراضية تحفز الحواس لتأهيل الأطفال من ذوي الاحتياجات الخاصة والتوحد. كذلك صممت آيرس نظام الصندوق الحسي الذي يدعم نفس فكرة الغرفة الحسية ولكن بكلفة اقتصادية أقل. شكلت قيود الاحتلال الإسرائيلي عقبة أمام الشركة في استيراد بعض المكونات اللازمة للتصنيع. رغم ذلك وصلت آيرس بمنتجاتها لعشرات العملاء في فلسطين وخارجها، ووصل عدد مستخدمي تقنياتها الحسية لأكثر من 21,000 مستخدم. وتعمل آيرس حالياً للتوسع خارج فلسطين كخطوة أولى لتحقيق الريادة في مجالها عربياً وعالمياً. أول ما تخرجنا من الجامعة كان عندنا خيارين، إما وظيفة أو إما مشروع خاص فيك. فبالتعاون طبعاً مع زملائي اجتمعنا مع بعض، اجتمعت خبراتنا وعلمنا. إحنا طول الوقت كنا نطور في نفسنا وفي حالنا، نتعلم كل يوم إشي جديد. طلعت فكرة إنه ناخذ هاي الخطوة، ناخذ هاي المخاطرة، ناخذ هاي المجازفة لتنشئة شركة آيرس. ببداية المشروع احنا بدينا 3 شباب درسنا مع بعض في الجامعة، كل حدا كان في تخصص، واحنا 3 كان عندنا طاقة وحب، حابين نعمل إشي جديد. وبالبداية كانت احنا ما كنا بنفكر انه بنقدر ننافس في موضوع معين. كمثال كنا مفكرين انه نعمل شركة بتوفر شاشات اللمس، بتنتج شاشات اللمس، ولكن لما بتحرك الواحد في السوق وبكتشف انه في شغلات تقدر تنافس فيها، في شغلات جدا متعب انك تنافس فيها، وبنفس الوقت ما كان في كابيتال كبير اللي نقدر نبلش فيه بالشركة. فكان في شغلات بتحد كيف انك قد ايه حجم المشروع اللي انت بدك تقدمه، فبدك تعتمد بشكل اساسي تحول الوقت والخبرة او المهارة الى استثمار او كاش ريفينيو، واللي هو يعاد استثماره في الشركة لحد ما يطلع من عندنا منتج. منا على دراسة السوق وصلنا لمراكز التأهيل، شفنا شو في نيدز في السوق، شو في جابس في الماركت، ومن خلالها شو بنقدر نطور على البرودكتس على اساس تسد وتسكر الجابس هاي. في بداية أول استثمار إلنا كان من الشركاء اللي هو الفاوندرز، واحد من ال4 F's اللي هن Friends, Family, Founders and Fools. وكنا بنشتغل في كل حدا بيشتغل في شركة. جمعنا مع بعض مبلغ بسيط 6,000 أو $7,000 something like this، وأخذنا أول خطوة. لأنه موديل آيرس كان بيعتمد بشكل أساسي بهذيك الفترة على البوت سترابينج، كنا سيلف فاندد، فكانت التغييرات تدريجية، ما كان في مبالغ أو فند كبير دخل على آيرس يعمل تغيير درامي على الشركة. فكانت بشكل أساسي نستثمر هاي المبالغ اللي بتدخل على آيرس في على أساس نطور برودكت معينة، نكبر التيم، نجيب ديفلوبرز بشكل أساسي هاي. فكانت تغييرات تدريجية خلال الفترة من أول ما بلشنا آيرس لحد هلأ. يعني الاستراتيجية اللي احنا ماشيين فيها من أول ما بديت آيرس من 8 سنوات، طول الوقت كنا نحصد جوائز في المستويات اللي حكيناهم، وكانت هاي مبالغ عم نحكي عن ممكن $10,000 $20,000 برضو كنا نستثمرها جوا الشركة لتطوير أي شيء جزء احنا بنشوفه بخدمنا وكإضافة قيمة للشركة. أنا أيمن، تعالوا أعرفكم على فريق آيرس. زميلتنا ديالا مسؤولة التسويق، الفيدباك والكاستمر ساتسفاكشن. أعرفكم على أحمد، مهندس الإشراف والتصميم، ومسؤول برضه عن الانستوليشن للسنسوري انفايرمنتس اللي بنعملها هون.
Iyad, Android operating system developer. He is responsible for the back end of the SensoryBox system. George, he's the team lead for the development and the product design. Ulina is the UI and UX developer for the system. احنا في شركة ايرس موجود عندنا 8 موظفين في رام الله، إضافة لتيم مكون من 3 أشخاص في يوروب. كمدير مشاريع احنا فريقنا تقريبا من 4 ل 5 أشخاص، هن عبارة عن مصممين للمشاريع، مهندسين، طاقم بيشتغل للتنفيذ المشروع، إضافة للجانب طبعاً المالي والمحاسبي في الشركة. يعني لما بده يجي يدخل علينا حدا على الشركة أو ينضم إلى الفريق، عملية الفلتريشن من أول مرحلة. الشغلة الثانية إعطاء وقت في كل وإعطاء مساحة لكل أعضاء الفريق، إنه يقدر كل شخص يحس بالأونرشيب، يحس بالملكية، يعرف إنه هذا المشروع إله، يعرف إنه بيقدر يقول أو بيقدر يقول لا، بيقدر يحرك components في قلب الشركة حتى لو مرات ما بتكون في الطريقة السليمة أو بأنسب طريقة. لازم يحس كل شخص بالشركة إنه عنده مساحة اللي يحكي فيها. الشغلة الثالثة اللي هي تعطي مساحة للخطأ، فهذا بيسمح إنه يكون الجو العام في الشركة مريح، بيسمح إنه الكل لما يجي على الشركة يحس إنه هذا بيته، هذا الإشي بيشتغله إله. صباح يوم صيفي من بداية التسعينات. في الحلقة القادمة من بودكاست لحظة سنتناول لحظات أخرى غيرت حياتنا بشكل مختلف وربما في مجال مختلف أيضاً. الجزيرة بودكاست. إحنا في شركة آيرس بنقدم خدمة تصميم الغرفة الحسية، وبنقدم منتج الصندوق الحسي. من خلال الغرفة الحسية أو البيئة الحسية نروح عند الكلاينت اللي هو إما حالياً في مؤسسة تعليمية أو مؤسسة تأهيلية، بندرس الاحتياجات اللي موجودة عنده، وبنطلع إيش المساحة المتوفرة، مين شو أعمار الأطفال أو المستخدمين لهاي الغرفة، إيش بيكونوا موجودين، وعلى أساسه بنعمل بروبوزل. المنصات اللي اشتغلنا عليها في نظام السنسوري بوكس كانت منصات توجهنا لمنصات الأوبن سورس أو المنصات الفري، وكنظام التطوير هو كان أندرويد. فالنظام الأندرويد فيه منصات، يعني منصة كتير مشهورة مدعومة من جوجل اسمها أندرويد ستوديو، وهذه كانت المنصة الرئيسية اللي احنا بنستعملها، ولغاية الآن بنستعملها، وبتصور راح نتواصل على استعمالها في المستقبل. النظام عندنا فيه قطعتين رئيسيات، قطعة الدنجل وهي القطعة بتكون مشبوكة على جهاز التلفزيون، وهذه القطعة بالعادة بيكون تطوير النظام عليها مستهدف لخصوصية القطعة نفسها، فبكون نظام الأندرويد وخصوصية نظام الأندرويد اللي موجود على هذه القطعة، فلأن هون إحنا محددين بالقطعة من ناحية هاردوير. وبالنسبة للتابلت كان اختيارنا باستعمال منصة الأندرويد ستوديو لمكتبة تطوير اسمها LibGDX، بتمكننا أنه نكتب كود بلغة الجافا، والكود بلغة الجافا ممكن يتحول لكود بلغة كل التابلتس المستعملة حالياً في العالم. يعني أول شيء نختار التصاميم حسب إيش هو المشروع. إذا كان مشروع سنسوري روم كامل نختار تصاميم تكون مطابقة لهذا المشروع. أما في حال الصندوق الحسي نختار تصاميم اللي هي بسيطة 2D حتى توفر للزبون فكرة عن المشروع اللي رح نقدمه. ننزل على المشروع نشوف الزبون شو الحاجة اللي هو محتاجها من البيئة الحسية، وبناخذ أبعاد الغرفة اللي عنده، وعلى أساسها بنحط عندنا إحنا المخططات اللي رح نصممها حسب إيش الموجود عندنا على أرض الواقع.
بيتم تشخيص كل طفل بيدخل على الجمعية، وبيتم بناء خطة مشتركة بين مجموعة من الأخصائيين الموجودين لتأهيل هذا الطفل بناء على قدراته وبناء على إمكانياته. طبعاً بيكون هذا كله بالتعاون مع الأهل. السنسوري روم أو غرفة تحفيز الحواس هي غرفة بتعتمد على تحفيز الحواس عند الأطفال، سواء كانوا هذول الأطفال عندهم ذو تطور طبيعي أو عندهم اضطراب معين، سواء كان اضطراب توحد أو أطفال عندهم هايبر أكتيف، أطفال عندهم شلل دماغي، أو أطفال صعوبات تعلم، أو أطفال عندهم مشاكل في التواصل بشكل عام. هاي الغرفة بتعنى بتحفيز الحواس الحسية، اللمسية أو البصرية، السمعية، بالإضافة للراحة والتفريغ النفسي اللي بتعمله عند الأطفال. احنا صلنا سنتين مركبين الصندوق الحسي، بس ما كان في عنا صوت وصورة مع التفاعل النشاط اللي بنعطيه. بس بعد الصندوق الحسي صار في عنا تفاعل صوت وصورة، وصاروا الأطفال يحسوا بالإشي اللي بنعطيهم إياه من خلال ندمج الصوت مع الإضاءة مع التفاعل اللي عم نحكي عن الثيم الشهر، برنامج الشهر، عن الأحرف، الأرقام، الفصول صرنا نحط مثلا صورة مع الإضاءة مع الصوت ويتفاعلوا الأطفال معها. هذه حلقة التواصل بتسرع من العملية التعليمية. فهي لو تحط شخص أو تحط طفل جوا غرفة حسية ما راح تحسن، مش التأثير عليه إنه بس بتروق أعصابه، بيركز أكتر، بعدين بيتم الشغل. فهي أداة بيستخدمها المدرس أو المشرف أو الدكتور عشان يحقق الهدف اللي هو بده إياه. الخدمة اللي بنقدمها، إحنا بنقدم خدمة وبرودكت. الخدمة هي تصميم وتنفيذ الغرف الحسية، واللي بتبدأ عنا من حوالي $15,000 up to 35 حسب، it can go more حسب إيش احتياجات الكلاينت. أما بالنسبة للبرودكت فعنا هو الصندوق الحسي which is a plug and play approach to create a sensory environment. بيبدأ عنا حوالي $5,000 وستيل حسب إيش نوع الكونتنت اللي موجود فيه. البرودكت لما بنيناه it's a very modular approach اللي يقدر يخدم أكتر من سيجمنت بنفس الوقت. استراتيجية التسويق اللي بلشت أتبعها من أول ما استلمت شغل هنا هي إنه عن طريق الورد اوف ماوث، عن طريق السوشيال ميديا، نركز على الكونتنت ماركتينج من خلال نحسن الرانكينج تبع البيجز تبعت الويب سايت تبعنا على محركات البحث مثل جوجل، ياهو وهاي القصص، يعني SEO. بس غالباً بفلسطين كان عن طريق الورد اوف ماوث، يعني مثلا نشتغل مع مدرسة، نشتغل مع مؤسسة، هاي المؤسسة تحكي لمؤسسة شبيهة أو تحكي لمدرسة تانية ويزيد الشغل عنا. البرودكت تبعنا هو إشي لازم إنه حدا يقعد يشرح عنه للكاستمر أو للمؤسسة. فبرضه إشي تاني ممكن إحنا بدنا نستعمله كمان هو إنه B2B، يعني بدنا نروح عند شركات معينة نشرح لهم عن البرودكت تبعنا، وهذا طبعاً بالتعاون مع فريق السيلز تبع شركة آيرس. أول ما بلشنا كان في كتير صعوبات، يعني في إنه الناس تفهم إيش بالضبط البرودكت تبعنا ونقنعهم ونفهمهم إيش بالضبط البرودكت اللي إحنا بنقدمه وإيش بفيد المؤسسات أو المدارس أو الشركات اللي حتستعمل الانوفيشن تبعنا. بس بعديها صاروا الناس يعرفوا أكتر عن هذا الموضوع، صاروا يحكوا لبعض أكتر عن هذا الموضوع، صاروا يقتنعوا بهذا البرودكت. صرنا نحاول بطرق معينة، مثلا بإنفوغرافس معينة، إنه نسهل على الكاستمر يفهم البرودكت تبعنا ونسهل طريقته لأنه يستوعب إيش بالضبط هو البرودكت تبعنا وإيش فايدته مثلا لأطفال المدارس أو للأطفال اللي عندهم توحد أو للصحة النفسية بشكل عام.
لما طرحنا المنتج لأول مرة كان واحد من الشغلات اللي جدا صعبة إنك تقنع الكلاينت أو اليوزر بفائدة هاي التكنولوجيا. دايما في بالتكنولوجيا resistance for the change، فهذا كان عائق حقيقي في البداية. كوننا إنه إحنا أول ما بدينا بفلسطين، هناك كان في كتير تحديات وصعوبات واجهناها. من أهمها كان اللي هو واقعنا السياسي، واقع الاحتلال، إضافة ل تقدم منتج فلسطيني أو خلينا نحكي برضو عربي ينافس على المستوى المحلي والمستوى العالمي، إضافة للتمويل اللي هو بتحتاجه كل شركة في بدايتها كستارت اب إحنا عم نحكي. فكانت هاي من أهم التحديات والصعوبات اللي بتواجهنا في شركة آيريس كبداية. في 2014 واللي هي كانت أول سنة فعليا بنشتغل فيها، كان تقريبا الريفينيو عندنا حوالي 250 ألف دولار، وبعدين كان في نمو وصلنا ل 350 أو 400 ألف دولار، وخلال السنة الماضية كان عندنا الريفينيو حوالي 550 ألف دولار، اللي هنا بيعملوا accumulative revenue في الثلاث سنوات ونصف الماضيين بقيمة 1.5 مليون دولار. عندنا لما إذا بدنا نقسم الناس أو السوق حسب إحنا كيف بنحكي، من مستشفيات، من رياض أطفال، من مدارس، من مراكز تأهيل، إحنا عندنا أكثر من 30 غرفة حسية تعنى في وتخدم اللي هن فئات ذوي الإعاقة وخاصة الأطفال، إضافة لأكثر من 70 صندوق حسي متواجدين في المراكز والمؤسسات التعليمية. عم نحكي عن رياض أطفال ومدارس. حصلنا على عدة جوائز، منها بذكر جائزة الملك عبد الله للإبداع والتميز، حصلنا على وسام الإبداع من سيادة الرئيس أبو مازن، حصلنا على جائزة من جوجل فور انتربرينورز في ستانفورد، فتكرمنا في عدة محافل محلية ودولية. النجاح اللي بتوقعه الآيريس خلال السنوات المقبلة اللي هو التوسع الأفقي، إنه نطلع بمنتجات جديدة تنافس المنتجات العالمية، أو التوسع في الماركت، نوصل ماركت جديدة، لأنه المنتج اللي عندنا يكاد يكون أفضل من أي منتج ممكن في المجال هذا. فبتوقع إنه رح تكون إن شاء الله في يوروب، رح نشوف منتجاتنا في يوروب وفي الوطن العربي عما قريب إن شاء الله. هلأ إحنا في مرحلة نمو، وإحنا بالنسبة لنا لسه في البداية الشديدة، يعني شايفين المنتج أو الخدمة اللي بنقدمها توصل لكل محل في العالم. إحنا مؤمنين إنه خلال 10 سنوات القادمين كل مؤسسة تعليمية وكل مؤسسة تأهيلية رح يكون فيها بيئة حسية. من أهم طبعاً الخطط اللي إحنا ماشيين عليها، ومن أول حتى يوم بدينا فيه، إنه آيريس تكبر، ما تقتصر على السوق الفلسطيني، تطلع للسوق عم نحكي بشكل دولي. فحالياً إحنا فتحنا طبعاً فرع في الأردن على أساس إنها تكون برضو انطلاقتنا للوطن العربي، إضافة إلنا سنتين طبعاً من قدم هذه التكنولوجي في سوق أوروبا. فهدفنا إنه نكبر التيم اللي عندنا، نوسع التارجتس والأسواق اللي عندنا، نستهدف أسواق جديدة بمعنى آخر. فهاي من أهم الخطط اللي إحنا عمالنا بنشتغل عليها وعم نحققها شوي شوي.